أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. الله
فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق